اهلا بيكم في حلقه جديده من برنامج الاجانس. عندنا في الحلقه دي كتير من الشائعات اللي موجوده طبعا وعمالين نرددها على فيسبوك وعلى يوتيوب وعلى انستجرام وكل وسائل التواصل الاجتماعي. المفروض نميت الباطل بالسكوت عنه. لما يكون في حاجه انت مش متاكد منها ما تطلعش تقولها، ما تطلعش تكتب وتقول ده حصل ووصل وعرفنا وجاءني خبر وفلان قال لي. لا، لما يكون في عندك معلومه صحيحه اطلع قول اللي انت عايزه، لكن مش اكتب الكلام على فيسبوك ونزل على التواصل الاجتماعي وضيع الدنيا. تاني حاجه، في حبه شائعات برضو خاصه بالطب والناس طلعت ردت عليها، لكن اشاعات لما توصل في مجال السيارات لا لازم نروح نرد عليها بقى. يعني واحد يطلع يقول لك ايه، شركه تسلا عملت قرار ان كل الناس تشتغل من بيتها، العمال والصناعيه والفنيين والمهندسين هيشتغلوا من البيوت. طب هيصنع عربيه ازاي؟ يعني بعقلك انت تخيل واحد هيصنع فتيس وهو قاعد في بيته، يعمل ازاي؟ في شائعات تانية طبعا قالت لك انه في كتير من الشركات الصينيه بعتت لمصر عربيات والعربيات فيها فيروسات ومش عارف كلام يعني ما ينفعش يتقال اصلا. يعني زي ما سمعنا من الدكاتره وطبعا وشفنا على اماكن كتير تبع منظمه الصحه العالميه ان الفيروس اصلا ما بيفضلش على الاسطح اكتر من 10 ايام. انك عربيه تجيلك اصلا من الصين او تجيلك من شرق اسيا بتاخد اكتر من 20 يوم لحد ما توصل لك جوه البلد. وغير كده ان في حظر طبي وصحي موجود في المواني، مفيش حاجه هتعدي كده، الموضوع مش متساب. البلد دي ليها اداره وعارفه بتعمل ايه. وسوق السيارات اللي اتأثر تأثير جامد جدا بالفترة بتاعة الفيروس. وطبعا سوق السيارات بيئن بقاله أكتر من سنتين بسبب الشائعات، في منها طبعا بعض الحقائق موجودة وحصلت وبتحصل، والناس قالوا مش عارف جشع تجار وجشع مستوردين وكلام كتير، في منه حقائق وفي منه افتراء. لكن سوق السيارات دلوقتي بيئن. يعني في ناس من التجار كنا لما بنعمل لقاءات معاهم بيقولوا لنا طب انتوا ليه بتتكلموا عن السيارات والجشع بتاع التجار وبتاع؟ في جشع بس ما هوش هو ده السمه الاساسيه في التجاره. طب ما الجشع موجود في كل حاجه. يعني مثلا لما تيجي تبيع لي كراسه حتى بتاعت اللي يكتب فيها او كشكول، انت عارف سعره الاساسي كام؟ ده متسعر بكام؟ طب ممكن يكون اصلا بيتباع باوفر برايس برضه زي ما بيبيع العربيه. هكذا بقى في كل حاجه. طبعا سوق السيارات في بعض الحاجات الغير منضبطه، لكن لازم برضه نحط في دماغنا ان سوق السيارات جزء من الاقتصاد، مش لازم كل شويه حربه. اول ما يطلع موضوع الفيروس ومشكله في السوق، طبعا ركود بسبب عدم دخول عربيات لمصر الفتره اللي فاتت بسبب المشاكل في شرق اسيا وبسبب المشاكل في اوروبا، فالناس تبدا تقول لك ده العربيات غليت، ده احنا مش هنشتري عربيات غير لما يرخصوا. ما تحاربش تجار السيارات، ما بنقولش ما نحطش ايدينا على الحاجات اللي فيها مساوئ، اطلع قول حقائق. مش كل شويه تجار العربيات المستوردين الوكلاء ما بندفعش عليهم. طلعنا حلقات كتير وقلنا في تجار وفي مستوردين وفي وكلاء بيرفعوا اسعار وعندهم حاله غير منضبطه في التسعير، لكن ما فيش مش كل شويه بقى نطلع نقول ده المستوردين. ده واحد طلع في التلفزيون بيقول عشان انا هاجمت المستوردين فبداوا يعملوا عروض تديك 5 سنين صيانه مجانيه. ايوه في ناس عملت كده بالفعل، في ناس طلعت وعملت صيانه مجانيه للعربيات بتاعتها 3 و4 و5 سنين. بس الموضوع مش عشان انت طلعت قلت، مش عشان انت يعني اكتر واحد بتفهم، لا في ركود بالفعل في السوق، فالناس بتعمل عروض ترويجيه زي ما شركات المحمول بتنزل لك عروض. هي انت عشان انت طلعت قلت اعملوا عروض فالناس عملت. دي حاجات اقتصاديه وحاجات موجوده في السوق المصري بنعمل لها ترويج عشان يحصل شراء. جينا بقى ازاي تحصن نفسك وتحصن عربيتك من الفيروس. طبعا تنظيف العربيه وتطهيرها زيه زي البيت، بس في حاجه مختلفه شويه كده. مش هينفع تستخدم الماده بتاعت الكلور جوه العربيه، لان طبعا العربيه في فرش وفي طابلو، ممكن الكلور ده يشيل الصبغه بتاعت الالوان. ما تستخدمش الكلور في تنظيف العربيه. تنظيف العربيه زي كانك بتحط على ايدك مطهرات، سواء ما الكحول سواء اللي هو
المواد اللزجه اللي هي الجل. اعمل كل الكلام ده، نظف عربيتك، لكن بلاش الكلور. الكلور هيعمل بلوه في العربيه عندك، هيشيل الوان في التابلو، هيشيل الوان في المقاعد، ويسبب مشاكل كتير. تاني حاجه، الاقي ناس يقول لك ايه، التكييف لما اشغله هحط فيه سبيرتو او احط فيه كحول ارش فيه عشان يقتل الجراثيم والميكروبات. انت بتعمل المشكله اللي انت بتعمله ده. لما تشغل التكييف الهواء هيطلع محمل بالسبيرتو، محمل بالكحول، هيجيب لك حساسيه في انفك، غير انك بقى هتعمل دماغ، عشان نكون واضحين، من الكحول والسبيرتو اللي انت بتستخدمه. طبعا بالنسبه للسائقين بتوع التاكسي والشركات الخاصه زي اوبر وكريم، مع نهايه كل رحله المفروض تنظف عربيتك وتعقمها. طبعا حافظ على نفسك وتحافظ على الناس. العميل اللي بيركب معاك ده ممكن يكون حامل لعدوى وممكن يكون سليم، وانت ممكن تكون حامل لعدوى وممكن تكون سليم. فبتطهيرك للمكان كله هتحافظ على نفسك وتحافظ على الراكب اللي معاك. طبعا دي ظروف بتعدي علينا كلنا، وهننجو كما نجونا سابقا. مصر تعرضت لاكتر من كده كتير وعدت منها بسلام، بس لازم يكون عندك وعي. الوعي انك تحافظ على نفسك وتحافظ على الناس اللي معاك، سواء انت سائق تاكسي او سائق ميكروباص او سائق نقل عام. الناس كمان اللي بيركبوا الاتوبيسات، وطبعا احنا الفتره اللي فاتت في مصر بالنسبه للاتوبيسات مفيش زحمه قوي زي زمان، زي ما كنا بنشوف في الافلام العربي الزحمه في الاتوبيسات والكلام، ما بقتش موجود الكلام ده. لكن المشكله بقت في المترو. المترو عندنا مكتظ بالناس، زحام، لان معظم الشعب المصري بيستخدم المترو دلوقتي في تنقلاته. طب ايه الحل؟ الحل طبعا زي الدوله ما عملت، بتدي اجازات للموظفين، ادت اجازات للطلبه، منعت مراكز الدروس الخصوصيه، منعت انتقال الناس بين المحافظات، اللي شغال في المحافظه دي ما تروحش المحافظه الثانيه لو شغلك في المحافظه الثانيه. عملت حاجات كتير عشان تمنع التكدس في المواصلات. اهم حاجه وانت راكب المترو ما تحاولش انك تقلع الكمامه لو انت لابسها، خلي الجوانتي دايما انت لابسه ما تقلعوش. لو معاك مطهر طبعا وانت معاكش جوانتي حاول ترش على ايدك كل شويه. لو انت حاسس باي اعراض من البرد او الانفلونزا اقعد في البيت، ما تنزلش، ما تعرضش حياتك وحياه الناس للخطر. وطبعا لازم كلنا نتبع التعليمات اللي بتنزلها وزاره الصحه. طبعا الفتره دي مش لازم تسال، مش لازم تطلع اشاعات، مش لازم كل شويه تكتب حاجه على فيسبوك. يعني لو انت ما كتبتش على الفيسبوك مش هيطلعوا يقولوا اللي ما كتبش اهو. ما تكتبش حاجه الا لما تكون متاكد من مصدرها. الاشاعات دي ممكن تودي الناس في داهيه، ممكن تدمر البلد كلها. احمي نفسك واحمي بلدك.